ان شاء الله لطف ربي يحمينا الناس الكل، لكن التوانسة خايفه، تقول لك زعما احنا مهددين اليوم بالزلزال. سمعنا زلزال في تركيا، في سوريا، ماشي ويقرب في المغرب. شنو الحكايه؟ سي خير الدين العطافي، شكرا لتدخلوا معنا للتوضيح، كاهية مدير الجيوفيزياء. سي خير الدين، مرحبا بك على موزايك FM، نورتنا. مرحبا، صباح خير وصباح خير لجميع مستمعي موزايك FM. ربي فضلك سي خير الدين. اكيد سمعت حتى انت من اقاربك، من الناس اللي دايرة بيك، يقول لك بدا الخوف. معناها اليوم نسمع في زلزال كان في تركيا، كان في سوريا، ماشي ويقرب، اليوم شقيقها في المغرب. هل اليوم تونس مهددة بزلزال مثلا؟ لطف علينا. اولا هو هذا المصاب الجلل هذايا نتوجه معناتها بجميع التعازي الى جميع الاهالي بالمغرب الشقيق. كما تعرف هذه معناتها ثاني كارثة تقع على مستوى معناتها حول البحر الابيض المتوسط. الاولى.